اسمع يابا يا حميد، هذه بنت عمك وانت احق واحد بيها، عشان هيك يابا ما حد يقدر ياخذها مني وانا حي. اسمع يمه، بتروح انت وابوك عند عمك وبتحكوا معه، واذا ما وافق بناخذها بالقوه. انا بدبره، قال غريب قال. والله عمرها ما صارت، والله عمرها ما صارت بالدنيا. كيف بناتنا يتجوزن غريبات؟ اسمع، هذه بنت عمك ولك، حتى لو اني بزعل انا واخوي، فاهم؟ ابن العم بطيح بنت عمه عن ظهر الفرس وهي عروس. بنت عمي بتحبني وانا بحبها وبموت عليها، بلا غريب بلا هم. ايوه هيك بدي اياك. شو تساوي؟ بموت حالي بعدك يا ابن العم. هالقد تحبيني يا صبحة؟ قد البحر، قد الصحراء، قد الشوق اللي بقلبي. نيالك يا حميد يا راعي الشورى السديد. كيف يا ابن العم؟ يعني كنت ودي ارتكب جريمة لو جوزوك الغريب. الحمد لله اللي الله جمعنا، ويا رب لا تفرقنا. آمين يا رب العالمين. معاش اللي فرق بيننا. خاطرك يمه. مع السلامة يمه، يرضى عليك. خاطرك يمه. يوفقك. اسمع يابا، بدي اياك ترجع لي بشهادة ها كبرها، احطها بصدر الدار واتباهى بيها قدام كل الناس. اسمع يمه، اصحك من بنات الجامعة ياخذن عقلك وتحب وحده منهن، ترى بنت عمك قاعدة بتستناك. يا بي حتى شلون هو؟ كيف يحب بنت من بنات الجامعة وواحدة غريبة؟ اولادنا بتجوزوا بناتنا، وبنت العم احسن لك. قول اه. اسمع يمه، بنت عمك من لحمك ودمك وانت اولى بيها يا حبيبي. امركم اللي بدكم اياه بصير. خطركم. مع السلامة مع السلامة. يرضى عليك. دير بالك على حالك. ها مع السلامة، دير بالك على على حالك من السيارات. دير بالك يا حبيبي. مع السلامة. شايفة؟ مش قلت لك ولادي برفعوا الراس؟ هي حمدان طالع من الاوائل بالجامعة. ولمين بدهم يطلعوا يعني؟ اخوانهم ملاح وعمامهم ملاح. وعمامهم من اخوالهم. اخ يا ربي بس تقوم لنا صبحة بالسلامة. ها يما بشر يما بشر. جابرت ولد يما ولد. مبروك يما مبروك. الله يبارك فيك. مبروك يا ابو حميد، هيك صرت جد. يلا يما بدنا نجيبه من المستشفى. استنى يما استنى اجيب حرام احسن من البرد. يلا بسرعة بسرعة يما. شايف؟ مش قلت لك خذ بنت عمك؟ شايف بنات العم كيف بجيبن اولاد؟ معلوم. هذا اللي الله طعمنا اياه، هو بايدي. يا رب شو ذنبي؟ بنت عمي وانا بحبها. ان شاء الله الولد الثاني بيجي مثل ابوه صاغ سليم. بتحبني يا حميد؟ ولا بطلت؟ بطلت يعني عشان جبتي لي ولد معوق؟ انا بحبك حتى لو ما جبتي لي اولاد. الحمد لله على سلامتك. يا حبيبي يا حميد، يا تاج فوق راسي. ام حميد، يا ام حميد. ايوه يا ابو حميد، شو في؟ باركي لي، باركي لي حالك، باركي، نبارك لبعضنا. اسمعي يا عزم الجيران، دق دران، دق دق قهوة، كل الناس. ابننا حمدان، ابننا حمدان ناجح بالجامعة، بقول لك من الاوائل الاوائل الاوائل. مبروك مبروك يا ابو حميد، مبروك. اسمع يا سيد حميد، نتيجة فحص دمك ودم مرتك، دمكم ما بيركب على بعض، أولادكم رايحين يجوا معوقين. يا دكتور، هذا الولد الثاني صار جاي معوق، يعني ما بي علاج؟ لا، ما في علاج. هاي الحالة بتصير كثير بين الأقارب. يا دكتور، بنت عمي أخو أبوي، وأنا أولى الناس بيها، دمي ولحمي، يعني خلي الغريب ياخذها؟ الزواج من غريبة أقل خطورة على الأولاد. طيب شو أساوي؟ شو أساوي؟ أبو حميد يعطيك العافية. الله يعافيك. أبشر يا أبو حميد أبشر. خير إن شاء الله، شو فيه؟ حمداني جتنا رسالة منه اليوم، ناجح. قديش ضايل له؟ سنة وبتخرج. يا رب تجيبه بالسلامة، فتحتي نفسي على الغداء. سوي لي، حضري لي الغداء. حاضر حاضر. يا صبحة، الدكتور قال هذا مانع، بلاش أولاد، بلاش أولاد معوقين، حرام علينا. حاضر يا ابن العم، إذا إنك موافق. يا بنت عمي، لا هو بيدي ولا هو بيدك، الله ما هو رايد لنا أولاد، يعني نتحدى القدر. حميد. بتظل تحبني؟ حبك يسرب عظمي، وأنا ما أتخلى عنك ولا دقيقة. آخ يا قلة البخت. يا صبحة بزعل منك، أنا أحبك حتى لو ما جبتي ولا ولد. يا بعد عيني يا حميد. يا غبصة يا حزينة، وانتي بتردي على هذا الحكي؟ قال دم وقال ابن عم، أي هم صار أفهم من حمولتنا؟ ما طول عمرنا قاعدين بناخذ من أولاد عمامنا. هاي أنا ماخذة ابن عمي وأمك ماخذة ابن عمها. شو بدي أساوي يا عمتي؟ اسمعي، لا تردي عليه، انت بتطولي الحبة وبترميها وبتقولي له قاعدة باخذ الدواء. وإذا حبلت بخاف يزعل. لا ما بزعلش، ساعتها بتحطيه تحت الأمر الواقع. بلكي بلكي إنه الله انطاك ولد ساق سليم. خايفة يا عمتي، خايفة يجيني ولد معوق ويصيروا ثلاث. اسمعي اسمعي يا صبحة، أنا بحجب لك. اسمع يا سيد حميد، هي الولد الثالث وأجا معوق. يا أخي حرام عليكم، ارحم حالك أنت ومرتك. يا دكتور أنا خايف من الحبوب هاي بتنطينا إياها. لا مش من الحبوب، مرتك ما استعملت حبوب المنع أبدا. كل شيء بيصير يا دكتور، كل شيء بيصير، خاطرك. بلاش كثرة حكي. وشو دخل بنت العم يا ولد؟ أنا وأبوك متجوزين وولاد عم، أنت وأخوك بيكوا بلا؟ ولا أخوك حمدان ما هيو من نوايل بالجامعة، ولا بس بدك تطق حنك؟ يابا الدكتور بيقول رايح يطلع كل أولادي معوقين، لاني متجوز بنت عمي، هذا بالعلم يابا. بلا علم بلا دكاترة بلا هم. اسمع، نص رجال هالقرية متجوزين بنات عمهم، وإن كان مثل ما قال الدكاترة والعلم معناته نص أولاد هالقرية معوقين. يما يا حبيبي خلي مرتك تحبل وتجيب، بلكي جابت لك ولد صاغ، وإذا ما بدك إياها تخلف بجوزك غيرها من الصبح. وبكرة لا يما، لا خلفة ولا جيزة، أي حرمتي إذا تسمع بسالفة الجيزة يطير ضبان عقلها. اسمعي، هذا الحجاب بتنقعيه وبتشربي ميته، وهذا الحجاب بتخبيه بعبك، وهذا الحجاب أنا باخذه بوديه على المقبرة. بالك بزبط يا عمتي؟ خذ من عبد الله وتوكل على الله، بخاطرك. مع السلامة، الله يقدرني على معروفك. أم حميد، هلا يا أم حميد. يا هلا يا هلا يا أم حميد، خير؟ اسمعي، هسه كنت بالبريد وجاني خبر من حمدان بقول لك متخرج وناجح بالسنة الأخيرة، وها بده أسبوع زمان. صدق الله وهو جاي فرحانة بيه، بدنا نجوزه يا أبو حميد. والله اني صادقة. اسمعي، هسه بتسحبي حالك وبتروحي عند دار اخوي وبتسلمي على وطفة وبتقولي لها خطيبك حمدان ها جاي جمعة زمان، وما تنسي تاخذي لها اشي بيدك. واجب يا ابو حميد. واجب يا ابو حميد. منيح اللي قامت بالسلامة. البنت يا دكتور ساغ سليم؟ للأسف لا، معوقة مثل اخوانها. مليحة اللي ماتت، بكفي. اسمع يا سيد حميد، صار الوقت اللي لازم تمنع فيه زوجتك من الخلفية. ما أنا ماين عليها يا دكتور، ما أنا ماين. بس هذا ظلم إلك وإلها، حرام عليكم. مليحة اللي ماتت، كان صار عندي بالبيت 5 معوقين. حميد، بعدك بتحبني ولا؟ بحبك، بحبك واموت عليك، بس ما بدي اولاد معوقين، بكفي. يعني بدك تتجوز؟ يحرم علي النسوان من بعدك، بس بلاش اولاد، بلاش اولاد. بارك الله بيك، انا عارفك انك ذيب من ظهر ذيبه. صحيح رفعت راسي بين ولاد عمك كلهم وبين قرايبك واهل القريه، كلهم بيسولفوا بيك هسه، يقولوا ما شاء الله يا ما شاء الله. انا ابنك يا أبو. حياك الله. يا هلا يا هلا ابو عيسى، اهلا وسهلا. اهلا. مبروك. عقبال عند اولادك، الله يبارك فيك. تفضل. الله يبارك فيك. اهلا وسهلا. مبروك. يا مرحبا. اهلا وسهلا. عقبال عند اولادكم. اهلا وسهلا. يا مرحبا. هذيك السلام. الله يخليك. الله يبارك فيك. اهلا وسهلا. يا مرحبا. اهلين. الله يبارك فيك. اهلا وعليكم السلام. الله يبارك الله يبارك فيك. مبروك مبروك. الله يبارك فيكم. الله يبارك فيك. اهلين اهلين، عقبال عندك عمي. الله يبارك فيك حبيبي. اهلا وسهلا. يا حياكم الله. ترى اسمعوا يا جماعه، جيرة الله، الجمعة الجاية انتم وقرايبكم واولادكم ونسوانكم، ما احنا كلنا عيلة. بعدين هذا مش ابني لحالي، ابننا كلنا. الجمعة الجاية ان شاء الله عرسه على بنت عمه، لا تنسوها. الله يبارك فيكم. صب قهوة يا حبيبي، صب قهوة يابا. ايوه تفضلوا. 7 يا اخوي، 7 وكلهم معوقين، 5 منهم عايشين و2 ماتوا. هذا حظي. لا مش حظك، هذا غلطك. ليش ما وقفت الخلفة؟ وأنا قادر أمون على المرأة. قال إيش؟ خايف أتجوز عليها. وأبوي وأمي شو رأيهم؟ أبوك وأمك ما هم اللي بيشجعوها على الخلفة، لا بيامنوا بعلم ولا بدكترة. يا خوفي يغصبوني على بنت عمي. اسمعي يا ام حميد، بكره بدي تروح انت وحميد على دار اخويها وتقولي لهم ان شاء الله الجمعة الجاية بدنا نيجي ناخذ عروستنا. يابا بدري هسه. ايه ايه ليش بدري يما؟ اي بدنا نفرح فيكم. يما بدي وظيفة بالاول وبعدين نلحق على العروسة. وبعدين معك يا ولد، لا بدنا نزود العجنه ولا بدنا نزود الطبخة، بنجوزك وبعدين روح دور على وظيفة على مهلك مثل ما بدك. يابا بدك الصراحة؟ ها؟ انا ما بدي بنت عمي. شو بتقول يا ولد؟ يابا انت شايف حميد وصبحه شو صار فيهم؟ وشو صار بيهم حميد وصبحه؟ هيهم احسن اثنين ومتهنيين مع بعضهم وعايشين كويس، بكفي انهم بيحترموا ابوك وبيحترموا امك، وبكفي انها بنت عمك من دمك ولحمك. يابا انا خايف يطلعوا الاولاد معوقين. بلا معوقين بلا بطيخ اصفر، هذا كل شيء من الله يا ولد، شو هالحكي؟ عاجبك 5 معوقين؟ عاجبك يما 5 معوقين؟ بدكم ايانا نزيدهم؟ بصراحة أنا بدي واحدة غريبة. غريبة؟ هي قل لي هيك من أول يا ولد، قل لي بدك واحدة غريبة؟ أتريك من زمان باقي هملان بالجامعة وحاط عينك على واحدة غريبة، صحيح إنك ما بتستحي. اسمع يا ولد، والله إذا ما بتسوي اللي بقول لك عليه لا أنت ابني ولا لأبوك بعد. هدي هدي يا أبو حميد هدي، طول بالك. شو يعني؟ بدك أبوك يموت حاله بعد ما تعب عليك كل هالتعب؟ صرفنا عليك آلاف الليرات مشان تتعلم، هسا بدك تعصي أمر أبوك؟ لا اعدادي طالع معهم ولا جامعي حتى، واللي براسهم لازم يسووه. بس هذا ظلم، هذا حرام. 5 معوقين، طب ما بدهم 10 يخدموهم. بعدين قريتنا ناقصها معوقين، والمشكلة إذا أجاني أنا معوق بتكمل. بتصيروا 3، أنت جامعي قاعد من غير شغل هي 1، ومرتك أصلاً أبوي ما راح يشغلها هي 2، وابنك هاي صرتوا 3 معوقين. طب بلاش مزح وفكر معي زي الناس. فكرت ولا ما فكرت؟ رايح يقول لك أنا أبوك ولازم تطيعني غصبة عنك. حتى على الغلط ما بطيعه، وإذا بده إياني أطيعه بفحص دمي ودم العروس. طيب يلا روح نقول لهم. هذا آخرتها، قال نوديها للفحص. افرض الدكتور قال دمك أبي ناس مش دمها. بتجوز غيرها. لا، بدك تتجوزها هي، هذه بنت عمك وخطيبتك، وإذا تركتها شو بدهم يحكوا الناس عنها؟ هذه بنت عمك يا بني، دمك ولحمك. شو دخل الفحص يمه؟ شو دخل الدم؟ ما هي بتحبك وانت بتحبها. شايف بالله؟ شايفة بالله؟ الحمد لله، هسه أنا مطمن عليكم يا أولاد. بنات أخوي عند أولادي، كلنا بهالدار عيلة وحدة، ما بيناتناش غريب يودي اسرار ويجيب اسرار. صح يا ام حميد؟ صح يا ابو حميد. طيب انا راح ادور على شغل. حمدان اسمع يا اخي، صار لك 6 اشهر وانت رايح جاي تدور على شغل، اي شمر عند ذرعانك واشتغل بالارض. بالك؟ اي طبعا. هي عند رايك. يا رب يا رب. هيا يابا خير. خير خير ان شاء الله. هيا بغرفة العمليات. فرجك يا رب. خير يا دكتور، طمنا. إن شاء الله خير. طمني يا دكتور. أجاك ولد، بس يا خسارة. مات؟ لا، أجا معوق. معوق معوق معوق.